شربل فهمي، صباح الخير. اهلا وسهلا فيك عبر شارع الفن. اليوم وعينا الصبح ولحقناك على النادي. اليوم نحن ما تخبرنا نحن وين موجودين وليش انت هلا موجود بكير. بعرفك انه انت شوي الفنانين بيتاخروا ليوعوا، ولكن هالفترة عم نحسك عم توعى بكير، عم بتسلحي بمحل ما نعرف وين عم بتروح. اول شيء صباح النور، صباح النور جان، وصباح النور لكل متابعين شارع الفن. والله انا اليوم الي فترة مبلش بعكس الفنانين، عم بوعى من بكير واشتغل. نحن هون ب Fit Me مع ال coach باتريك، موجودين بمجمع ميشيل المر، يعني عم نشتغل كرمال في حفلات ان شاء الله قادمة، هلا بنرجع بنحكي عنها، كرمال نكون مقدمين احلى صوره واحلى فن، مش بس احلى فن. يعني قديش هيك الغناء برافقه الرياضة؟ لازم الفنان يكون بصحة جيدة، بجسم جيد، لحتى يكون قدام جمهوره هيك اللي بيحبوه دائما وبده يتابعوه، ان كان بلبنان او برا، بطريقة اجمل وافضل، وتقدم لهم انت هيك بشيء يعني تبين انه انت بتحترمهم اكثر لجمهورك. طبعا اول شيء بدي اقول لكم اعذروني على هالمنظر يعني، بس هيدي كبسات جون فريسكور علينا، شو بدنا نعمل؟ انا برايي الشخصي انه قد ما بتتعلم وبتدرس وبتتعب لتضلك محافظ على صوتك، كمان بدك تتعلم وتدرس وتتعب لتضلك محافظ على منظر. واصلا الرياضة بتساعد كثير الفن، وبتساعد كثير المغنى، وبتساعد كثير طريقه الغنى. يعني نحن كنا هاملين حالنا شوي مثل ما كان مبين، مثل ما مبين هلا، ان شاء الله قريبا حنكون باحلى صوره يا رب. ولازم الكل، انا برايي يعني ما قلي عليهم، بس لازم الكل يعمل رياضة. خبرنا هيك شو نوع الرياضة اللي عم تمارسها؟ نحن هلا عم نعمل Muay Thai مع ال coach باتريك مثل ما قلنا، قاعد ورا الكاميرا، بنوجه له تحية. برايي لانه هي اول شيء بتفضي stress الكل موجود عندنا بهذا البلد، يعني بتعرف نحن عايشين stress 24 على 24، بتفضي ال stress، بتعمل لياقه، بتعمل نفس حلو للمغنى، بتعمل لياقه لجسمك، بتصير انت حرك اكثر ومرتاح، وعلى المسرح فيك تحرك مع العالم، تكون جاهز لل maximum. يعني بدنا نعتبر الحلبة اليوم مسرح، بما انه انت قلت مسرح بدنا نعتبرها مسرح، وبدنا نسمع صوتك هيك، بدنا نكسر القعدة ونغني بالنادي. يلا بدنا نغني هيك بالنادي بعد كل هيدا التعب. يلا بنغني، بنقول وضل تحاكي، ضل تحاكي، وعيونك ما خلقت للبكي، بحطك عجرحي بطيب، ما بيسوى عمري بلاك. الله شربي، ان شاء الله هيك نشوفك كل يوم بالنادي. خبرنا مشاريعك الجديدة وين حتكون. هلا نحن بعد، نحن بعدنا هلا بمنتصف شهر الفضيل، شهر رمضان، بعده حينتهي وفي عندك كثير مفاجآت، خبرنا. اول شيء بدي اقول شهر مبارك لكل اخواتنا المسلمين. نحن ان شاء الله على العيد حيكون عندنا حفلة بلبنان، رح نعلن عنها كثير قريبا اكيد مع شركة ازاكو Production، وحيكون عندنا مفاجآت لبعد العيد كبيرة كمان إن شاء الله. كونوا جاهزين بلبنان على العيد، وإن شاء الله برات لبنان بعد العيد، وحيكون في شيء كثير حلو يا رب نعلن عنه كله قريبا معك أكيد إن شاء الله. خبرنا هيك أول سفرة كانت لك صوب جورجيا، سافرنا على جورجيا، خبرنا هيك لقائك مع الجمهور اللي حبك وحب إطلالتك وحب صوتك والأغاني، وطالبك إنك تغني كمان نص ساعة أو ساعة زيادة. أول شيء الحمد لله كانت أكيد بتغطية شارع الفن كل مشاريعنا إن شاء الله يا رب. رحنا على جورجيا وكانت الأصداء كثير حلوة بالحفلة، عملنا حفلة كثير حلوة، العالم كثير انبسطت. صراحة نحن كنا مقررين نغني يمكن أقل من ساعة، ما قدرنا نخلص، ما قدرنا نخلص أقل من ساعة لأنه صار بعد وبعد. وإن شاء الله قريبا المفاجآت الكبيرة كمان بخصوص جورجيا، حيكون في شيء كثير حلو إن شاء الله، ومعك أكيد. بدي اتمنى لك كل التوفيق شربل فهمي، وان شاء الله هيك بتوعد بمستقبل فن نظيف، لانه تعبنا من الاشياء اللي عم نسمعها، المتركج اللي عم نسمعه، الغلط على الاذاعات، مع احترامنا للكل. بدنا نسمع وننظف دينينا شوي اكثر. بدي لك شكرا، وبدي اياك تكفي رياضة لنرجع نشوفك على المسرح قريبا. طبعا اكيد، ميرسي كثير لك وميرسي لكل المشاهدين، حبيب قلبي. شكرا حبيب قلبي.